لك لك، شوفي من الشباك. بسم الله. لاحظتوا في بسم الله الرحمن الرحيم. يا جماعة أنا هلا حتى لاحظت هذا على الشباك من هون. سلام أصدقائي، معكم يحيى من قناة كوماندو، ورجعت لكم في فيديو جديد. أصدقائي مو تنسوا بالقناة اشترك وفعل زر الجرس وحط لايك على الفيديو عشان يوصل أكبر عدد من اللايكات. أحبكم، كيفكم؟ طمنوا عنكم، إن شاء الله تكونوا بخير. يا جماعة اليوم الفيديو على مين بيحكي؟ أكيد شفتوا من العنوان، من صورة المصغرة. اليوم الفيديو على أبو اليوس. أبو اليوس لديكم لا خوف عليكم. يا جماعة مثل ما شفتوا الفيديو اللي نزله أنصاري مع صديقه علاء، كيف سحبوا الشخص، كيف الشخص سحبه لعلاء. فيديو كتير مخيف. إذا قلبك ضعيف بتمنى ما تشوف الفيديو، وإذا قلبك قوي أنا بحسدك على قوة القلب. شوف الفيديو، تابع. ليكو أنصاري كيف عم طلع على الشخص الغريب داخل بيته. شو صار؟ شوفي. ليكو يا ليكو يا جماعة، هون أنصاري مثبت كاميرا على هذا الشخص، وأنصاري ليكو كيف نايم على التخت. okay، شو هالشخص؟ شو هالمنظر؟ okay يا جماعة، مثل ما بتعرفوا قبل هذا الفيديو أنصاري اشترى هذا الشخص من الانترنت، وفجأة شوفوا شو عم يسوي هذا الشخص. لمين سحبه؟ سحب صديق أنصاري علاء. أنصاري موحس على شيء طاول طاول. بسم الله الرحمن الرحيم. مين في هون؟ علاء. وين علاء؟ الكاميرا، الكاميرا. لكم يا جماعة. علاء، وين علاء؟ فأنصاري ما شاف علاء. وين اختفوا؟ وين أخذوا؟ اختفى. علاء، العمى وين اختفوا؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. علاء أنت بخير؟ علاء أنت موجود هون؟ جد يا جماعة هو التصوير كمان مخيف لكم على التصوير اللي عم صوره. بسم الله. علاء، علاء عم تسمعني؟ وينه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. علاء؟ لا حياة لمن تنادي يا جماعة، مثل ما كنتم شايفين. في صوت فوق، في صوت فوق هون. بسم الله الرحمن الرحيم. جد يا جماعة التصوير والفيديو كتير مخيف. وينه؟ علاء؟ وينه؟ ليكو ليكو ليكو. بالغرفة لشوف. ليكو. فوقه. ليكو علاء هون. عم يخنق، شو عم يسوي له؟ بسم الله العظيم. طلعوا يا جماعة على علاء كيف عم يسوي عيونه. وهذا الشخص المجهول. ليكو ليكو، شوفي من الشباك. شو عم يسوي له؟ بسم الله. لاحظتوا في؟ بسم الله، طلعوا عيونه لعلاء. يا جماعة أنا هلا حتى لاحظت هذا على الشباك، مين هاد؟ بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. شو عم يعمل له هذا لعلاء؟ شو هذاك اللي طالع من هونيك؟ بسم الله، في حدا بالشباك. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. مين هدول؟ الله، بسم الله، مين هون؟ بسم الله الرحمن الرحيم. جد أنا خفت يا جماعة من هذا المقطع. بسم الله، هي يا لعين. هي علاء، علاء، بسم الله، في علاء ضربته، في بسرعة. علاء، هات ايدك، هات ايدك، قوم، قوم بسرعة، قوم تعال علاء. بسم الله، بسم الله، بسم الله، هروب، هروب. جد يا جماعة هذا الشخص مجنون. بسم الله الرحمن الرحيم. جد أنا بعطيك 10 من 10 إنه أنت شخص مجنون يا أنصاري، وما عندك قلبك ميت خالص لله. بسم الله، بسم الله، لا حدا يجي. في حدا اجى؟ ليكو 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 اجى. بسم الله، بسم الله، اجى، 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 هروب علاء. يا جماعة بتتذكروا انتم الفيديو اللي سووه مثل هذا الفيديو وقت كان مع أسمر؟ نفس هي اللقطات سواها، وهلا صارت معه بألمانيا. انه انت يا شخص، يعني يا انصاري، ليش عم تشتري هيك شغلات من الانترنت؟ استنى لا تخبى شوف. يعني هل قوة القلب اللي عنده ما بخاف، بيشتري يعني شيء عنده عادي. انتبه، ها. بسم الله الرحمن الرحيم. انتبه، سكت هذا. شو في هون؟ ليكو طلعوا على سطوح البيت. بدنا شي شغلة. علاء انتبه. وين هلا بدهم يحبسوه بهالبيت يا جماعة. نتخبى هون؟ نقدر نتخبى هون أنا وياك؟ ليكو عارفين وراه، يعني ما خايفين. ليكو ها قدامه، ليكو يا جماعة، ليكو. حاول تجيبوا علاء، ليكو. يا شلون هجم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله. لك أنا فايق من النوم. فايق من النوم ولا مستوعب عم بصير لسه. شو عم تساوي أنت علاء؟ لك لك ليكو عم حاله يا جماعة. بتعالوا. علاء طلع، طلع. مثل الزومبي، حركاته مثل الزومبي مرتخي. انتبه لك يمسك من اجرك. اسحبه، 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 ايه، اسحبه، ايه، شدوا، شدوا، شدوا. بسم الله، فوتوا، فوتوا لجوا، فوتوا، فوتوا. بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه ايوه، فوتوا فوتوا، زتوا زتوا زتوا، حبسوا. yes، واخيرا حبسناه، ما عاد يفتح مو؟ okay حبسه تمام. يا اخي لا تفتح. okay ما عاد يفتح. ليك بده يفتح، خلص بده يفتح، بده يشوفه، خلص مو حبسته. خلينا نشوف. سكر سكر سكر. ليكو ليكو قاعد هون، قاعد هون. ليكو ليكو ليكو. لا لا، سكر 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 علاء بسرعة. okay قفلوا. اقفله. قفلناه؟ يا عيني عليك، لك انت شفت شلون سحبك؟ ليك هذا كمان صديقه العنصري مو مستوعب اللي عم يصير معه، شو اللي عم يصير معه مو مستوعب. صار لك شيء؟ الحمد لله. يا الهي لو شفت شلون سحبك. المهم خلينا ننزل، ننزل ننزل ننزل. هذا حبسناه هون يا مغامرين. الحمد لله. بسم الله جد ما بعرف هذا الشخص شو مفكر، شو عم بدور براسه، شو الافكار اللي بتدور براسه، التصوير اللي بدور براسه، سبحان الله. يعني عقلا يوك يوك يعني، طبعا بالفيديوهات يعني هو عنده عقل بس يعني ما في عقل، خلص فهمتوا علي كيف يعني. ليش نسيت تقفله يا علاء؟ هون يا جماعة، هون كان انصار نثبت الكاميرا. ها انتبه انتبه، في صوت، في صوت حدا عم يجي. ليكوا على يعني على نظرات انصاري انه هذا الشيء يعني مو مستوعب لسه هلا فايق من النوم، مو مستوعب الشيء اللي عم بيصير معه. في صوت من هون. ليك شايل القشاط عليه، بده يضربه بالقشاط. ليش هيك كهربة البيت كلياتها طفت علاء؟ ما بعرف. صار الموضوع كثير مرعب. طب وين الكهرباء؟ ليش ما في كهرباء بالبيت؟ فوق. في فوق حركة وفي حركة، لك كان في حدا تاني هون، انت ما شفته. استنى اجيب الضوء. علاء والله العظيم كان في حدا تاني، انت ما شفته، في حدا تاني بالبيت هون معانا. انتبه انتبه علاء. وفي ابو بدخل البيت، في ابو يا جماعة، يعني كله كوم والابو كوم تاني. كان في حدا تاني هون، انتبه لا يسحبك. ها من هون عم يجي الصوت. في حدا؟ ما في حدا، مو مبين. ليكو ليكو ليكو. ليكو علاء، ليكو. شفتوه؟ ليكو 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 من الشباك هذاك، الشباك هذاك، فتح الباب، فتح الباب. بسم الله. وين ليش هرب؟ إيه، سمعت الصوت؟ سمعت الصوت؟ طب هذا محبوس، مين هذا اللي تحت؟ ما بعرف، في لك في اثنين، واحد هون وواحد فوق. هذا محبوس. تعال تعال نفتح له لهذا نشوف. okay يا جماعة، فيديو انصاري 14 دقيقة، وانا مستحيل اصور 14 دقيقة لانه عشان عندي الفيديو ما يطول يا جماعة، بس حبيت اطلع واسوي ردة فعل على هذا الفيديو اللي عم صوره انصاري. مثل ما شفتوا يا جماعة، هذا الشخص اللي اشتراه من الانترنت انصاري، بتحسه احيانا ما بعرف كيف بيشتري شغلات يعني ما هي مفيدة وبجيبها لعنده على البيت عشان يصور عليها، بس ما بخاف انه تاذيه، انه هذا الشخص يأذيه الانصاري، ما عنده هالتفكير طول بصفة هذا الشيء. okay يا جماعة، مثل ما شفتوا الفيديو، مثل ما شفتوا فيديو انصاري ما عليه، الله يعينهم، ما بعرف اخر شيء عم بستنى الفيديو اللي بده ينزل بعد هيك كيف بده يقتلوه هذا الشخص، يعني ما بعرف. okay يا جماعة، ان شاء الله تكونوا حبيتوا ردة الفعل. احبكم، كان معكم يحيى، واذا ما مشترك بالقناة اشترك وفعل زر الجرس وحط like على الفيديو عشان يوصل اكبر عدد من اللايكات. احبكم، ready، والسلام عليكم.